يلا يا صل على محمد وآل محمد. وانا لعبه وديه، شيء ثاني تكريم على روح المرحوم رحيم. ما نريد زعل، احنا كنا اصدقاء، يعني لا مدرب ما نتورك بس بعد باكر عقبه يسولف، قعدت لعبت. اهم شيء انا ما نحكي لا ويا حكم يطلع جول بمكة صدق؟ offside الحكم ما حد يحكي. كنت بمكة؟ الحكم ننساه. لان على يمكن على ال out يتعاركون ما اريد ايش نسوي، احنا نقول كلنا اصدقاء. فوت بعد طلابه هي. بس احاول قدر الامكان اكون بارد، العب طوبة بالقاع. احنا ما عندنا بلاد مرنا اللي قدام. وعليكم السلام على بعض. السلام ملك ملك شنو؟ السلام عليكم. عليكم السلام. تعال نقعد قدام شوي. تعال نقعد بدري. يلا خليك اسمعكم. لعبه وديه حتى الجماعة حتى الخصم مالتنا كلهم اصدقائنا. راح يجونا بعد اسبوعين. ليش ما نبدل؟ بعد اسبوعين يجونا اللي غاد لازم نسوي لهم احسن ما سوينا. طبعا. والكل نتعاون، يعني ماكو واحد يروح وواحد يبقى. بعد اسبوعين. محمد dress وشورت بسرعة. حصل عشانك ما ادري. هاك هاك. بعدين صراحة. حسين محسن وين؟ هذاك حسين بعد البيت. اي ما اي جاي يطلع. المهم جماعتنا اهم شيء بالساعة، اهم شيء نكون باردين وما نحتك لا بالخصم ولا بالحكم، دول اثنين. احنا لعبوا وديه تكريم الواحد ما يكون جماعتنا. يعني مو لايق نسوي مشكلة بالساحة، لو صح على حكم، هاي فاول، هاي offside. خاف لا يظل بخاطر واحد، الكل راح تلعب. حجي سمير الله يفيدك.